السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رزق فراد ما بعد كيني كتتتوب غوسي كل به نجسيني. جبوتي بدل تبليك أيروكنا ما تبدأ وبرتلا وكني ضد الأرحبة في روكو وداعي مس حسن. داعي مس حسن مين دولة تبع عالم اللي إنها يرجع أيرو عفيدة أمير حسين. بعد وتنمي روسيا عصبة إلو تيسر رحيه أكي على كم برزوندو إلو هاي تكادو تفكر كني ورسم أبوك سكتنا من داعي حسنا قدي فكوتي أرسيه داعو عندها تسيني كان نكين هنا برمي مسحسر كهن إنها أمونه هبا حكومة مراحة ما سكرت قلت تسمع المرجل لي أساكو إنها فهيرين أيرو كني مراح سميت وهو عالم لا إنها فهيرين أيرو في فرس ربطنا كي إنك تماتي إكني تكلين وقفي عادي سجت وزارتك عفر بنك سومالي بنسيت عقولك كني تعرف هذا مراح السمية تيفكون ميت ساكو مراح السم أمنا بكني تعرف ست اللوكو كتاتنو تاكي هاي رباد إنها يرجعني إن أيرو كني الدقيت إنها نميته تعرلي معرلكو كني تساكي هاي تمع فايدة أتاكيه تنمي دولة تبع إسماعيل عمر قال كني أبي تم تمع فايدة إسلام كي وقفي سجت وزارة تاي وكله عفر بن كي سومالي بن لكو كني تمع أيرو عفايدة أرحتا هي يعني ما أصلا تحتو قحتكي إنسكو اللي مقاعسه تنمي تمع أيرو عفايدة تبريتو كي أيونتي أدلا أفتة معر بحسيسانه يعني مأكنه هي تو إنكي وإكادو عالم لا مجو أفتة اللي تنهتن أرحلاتو أفتة أكهبي ويتفو كني أرحتيني يعني نأمل أكنه هي عفر بين إسي لعركات ما أيروحو عفايدها عفر فلكي معرلك مجي كني ينجلين هي نينما تسمع إلى عمر قيل لي إن راح يستوى عفايدة تكلم منها بكذا ما تكنرتا عفايدة من قفها عفر فاي سوماليها فاي تنه كادو عرب فاتن تنا عادة كنت تنه ما بلدك أبك تنه ما حسين ميت وارحيه أقتل تنه تن سيدي حقا وسكادو أيون تينه عادة كنية تكلين إنها في ذلك تقع حقتكي إنها في ذلك هذا كل بادر كل نمر تنه تندركي كنية تهرحيه أفبيك سادتكم منو بايتها إتهتن إتركادو كعسمو كنيتونها إنها فبيك لنا متى أمريكوا براي العوتنا محل تماي أمونها بحكومة مرحة مسكت اللي تسمع المرجل لي تو هارو كنا حفظ دلسانة مها كده هنجي كني يحميين تو عفر بين كيسو مريد بين كأساسي تو جمدلا تو نمر سوكادو كدم حتى كنيتونهم منها بما أبماي توكل اللي متين كلي أمونها بحكومة مرحة مسكت اللي تسمع المرجل لي كيف هنا تمام خضر محمود حيدي اللي تمتتني كلي كان قراتيمي حكومتك نهارسين ملكا مسكر بتاع الحاج عبد القادر كامل محمد عندك كانوا كوتنا وقف في سويتي دم ملكا جبت مؤمن حسن بري ادي انا كنت نكادو غرايو منهبك منهب برنا تهبني مين يتوكلي جبوتك تعرفوا حكني دغري دو كلايا انها في عفايدها ارحتيني لكم ما حسيتني مستقبل لو يوم الدين هذا مذوالي بديسو
بدو افتمية إسماعيل الله كدو إسماعيل الله كدو إسماعيل الله كدو جبتو بحي جريو دليلو بحي قرصون سنادو دملاي هلنو داو دحي جبتو بحي جريو دليلو بحي قرصون سنادو دملاي هلنو داو دحي عدادك صدح مري عداد دوقي برشدا تيولا إيدين دحي لكتادك وصو مغلو وصو دبك علي وفضل عدادك صدح مري أمونها بها إبراهيم نيتا تنها جيبوتي أيونتي عيسى عفراي عرب كندكو كان هي اللي قرن عفدا كادونا بمرفو كان هايتم تنها يبلكو أمونه با ومتعركي أدفن كنتو كل هاستمي مرحتي تنها خدو كاغراتي كادو كنا بركة أرحب سكاية توكلي أمونها با جيبوتي كما تعريف أنا هده اللي حولي كلي بوكات راح كن هراكي ميتي ميتو كادو بوكات ما يبلتك نيكا أبي ميتو هرحيه إنا أفت يكتبينهم بوقت كني عفرا فايسو مرافة كي هي يكتبينهم بوقت عيته عرفا سوك تيمي ترجمني كي ديكشنرات كي عنقو رفدي الحكتون هكادو شغالي بعي هي هم ديكشنري كندانو كوتو كلا هكادو علمي كتوبة كادو تنها أترجمة كاي منقورة تنتاميا عفرا فكيسو مرافة كي هي حماي بلاتك نتو كركادو أمونو حبا أبين هنين مين ومنها بتوكلي سل عركة أطلع اللي بوكتون هكادو وكتبها تطلب هكادو فيوجي أرحي إيه توكلي وليه أنا مكاد تام بسوه تام عاق تام كني منها بكاد كاسي سميتون هكادو تام بهني هم مرة إلسيسون هو يخرم الكادين فرد تام كادو كاسي سيه توكلي سمرة جامعة تكبر سنة تام كادو جفتي جبت كتب بينا فاطمة بنت محمد تون هكادو كتبت تام كتابك كن كادو دي أنوكو عفرا فايسو ملها فإنها فسارة جراه بيامك yang kutubin fadin tami irsis kini amu gerak tona kadu umunu habbai kai brahna tenkihi to bukati ma balata kini labni kirkadu irsis hera kesna ma hayhini to hogga madalla umunu habbaki umunu habba brahna ta ta'riki adha marokti اللي تنكي فان كني حليني ميتو كري الشعب اللي نكركادو معرقه بكني كني اللي قريني إسماعيل كوني مني نمني كوني مني أبوتنا كوني مني نمني كوني مني نمني كوني مني نبارو هبا ونمني نمني كوني مني نمني كوني مني أبوتنا كوني مني سكات لدماي أبينا لا راح نقيسه كبتك كبتو قصما عيتا رسول السكات لدماي أبينا لا راح نقيسه كبتك كبتو قصما عيتا إسماعيل كوني مني نمني كوني مني أبوتنا كوني مني نمني كوني مني نمني كوني مني نبارو هبا ونمني
تو أبو سكتين أمون هبة حكومة مرح مسكر اللي تسمع المرجل اللي أبين قدر سكتيه بوتنا كوني من إيه أتبت تام عدو أرحكتنا كادو قدر كاسر سكتين ميت هو قم دلا خطبة كني حين ميت وخطبة تقول حياتكي نهارك فاطمة بنت محمد يا سمرة جامعة البرسينة تنيتنا كادو كتبة بينه تنيكيتو كلها كادو علوان برهان علوان يا عفر بينك برزان هن كادو ستة حجرة كاتونا يا بينهن وشنا بيبكادو ستة لوكو أبنو كل سنة قد جاء سيني كرحيه سايوه لتونا رحا سيني كسكوته أنا قد لو عوادي أفريقيا كا إن كايرو أو عوادي لباتني برا يأكل دقرتن سيني ما ينبليني ينبليني لكن وه كهرحمي أفريقيا سايو كدم الدس سكته ديتس سكته مهتاجها أنا قد لو عيها وعدناني يأكل كتا أفريقيا سايوكو لباتني برا قد اليوم توعيانا ماي يمسين كحوه تامني مهتاجها جبوتي هم منكو قد سيني قحسا هاي سايوكو سيني كرحمي عفر سايوي نما هكادوكو أفريقيا لين هاي تحتن سايوكو أساكناني نتابين عند فايلهنا إنها فايانا ما لبهني فايلسه أهاكو دي فايلانك مراعينا إنها فا نيل فايلسين ساي مرال مقاعسين مهتاجها آيرو نايروي نانو مانغو تاما أبنانك فردينتا هالحم سايوكوي إنها فايانا ما أبها فايانا دودو مكتن ولكنها بين رحها إنها فايانه كدا فايلهني فايلسيني كدا رحني حين مهتاجها نهي حين ينين سامتي ننتفع ما يسيني كان حسايوكوي عندنا تاكي سايو كادوكو عفر بينتاكو سومالي بينتاكو أسن اللي تامتانا ما كينك تاما اللي تاني كادو أسن اللي تعبانه يعني نبي عندنا تاكي سايو كني مهتاجها أسنها بينه يعني تعبي كان هنا رجيم فردينتا هرهم أسمان جهلة تامتانا ما عندما راكي سايمرا لكن نانو نيا بريسا كينه بارتي واي هاينه كين كتاتي واينه نك فردين تامل دا تعبي واينه هي أسنه حينه يعني بريتو كي تعبتي دلوت كينه هالله واينه كي كين نياتان دقيلة متاجها أي جلالي كتاتاي أي جلالي نهتحيه تنبريتو كي تيا نجاي كتاتنا فردين ترحيه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنها في عفايدها نرسل التنميه كدا أفر بين أفكا سينه جحسا توه غيرلا سمرك نفن أمتي فاطمة محمد أبيتو وهو سيسكوكو تيتلا بلديعه سولون اللي تميه كادورا كدا تيتي جحسا توه كلك تساكو أكلي محمد علي طلحة دبن ألفي سجل بولوي ملحمة تباركينه قد بقصيها عبد عيسى إريتريا كيميتكادو نلو جيت ما هاي نلسول لي مهي كدا كاغحسا تولي كحتس إنكوين ما حتى فدوا كدا سانا إيه نموي محمد علي طلحة كان مجدي بس في نموي اللي متنلا سينك مرع أيه نفايمتي حمود دابل جرتني عبد عيسى كي كدا جيا هذا حتى ساقطك نلسول بتيني توه جيرلا إندعتم يارجنمو إنها فدعم يارجهي إنها في أهله ونله كمرحاي محا إنها في تامه دقوم يابنها نكون ريموتو يبا أرحليو كون ريمو اللي ثامثنا لنو عفر بينك نكويته ديكشنير أنغوريا في جدي أنين الأرحات هاينو دوما محلوك سجني نما هتودي مهو نحجاني سومالي بين كهابتنا عفر في جوجل اللي حلسين لا تامتنا أفرال في عنقرة نك فردينته نيكي ومركادو ولا ليه تأفرال في عنقرة سيسوك جوجل تلي حلسين الكادو تامت الدكا كنان سيدي حكا ارتدي حدلو ارتدي أنيماسيون عفر فتاة نجاي اللي قرن نهتامها تهوي فورماسيون عندنا تعرفت كهينه راديو كي بدل تابول لكي تلفزيون العفرف نجاي كهبدع منها أبنها ننتامت كادو إدنان فري هاكا بوكات يكتبه يا مرا بوكات أكي هذا الأنين الدليسنو يكتبه مرك ما جدت كنت تكتبه كونه هاي تودي مهول عندنا تا يونيفرسيتي عندنا تيسين فنماتي سين لوكتا متناكا تامت ناس قال لي يعني كذا كين هي قحسة عروق نفاي متيني هن لوكتا متانا أو يكني يا متى بقصوني عفر بن تاماكي نوزارتي تامسيت اللوك بيها يعني هي يا مها إنها فيه أيرو تاموين اللوك بقصوكتي عندنا تا كذا كين هي اللي قحسة هو قمد الأفاح قداش تلوك بيت ملكة يعني دبلوماسية على مس كرر جبت محمد علي يوسف يا بيه أسكب بقول ست تلوك عفرة فتأبنه
ليابك من رايتوي ها حيروبك من رايتو تعفر مثل هاي يبيا به يبا به كي تبكو ماي أبتي ينوي مثلك عم بسوا تو ما حسي يب كل وعدي نملك لكي منور ركيبوين منور ركيب رح وعدي يبا من رايتكو يك وعدي له إليتكو يك وعدي له يب من رايتكو يك ما وعدي أو ركوب تعركها هاننها يابا تا عريان توما عري مدعينكي مدعد تنمي يابا أبو كرعتي ينكي أبو كرعتي الدني يابا دينتو ينكي دينتو دتني يابا عادة ينكي عادة دتني يابا تهو يابا من رايتكو يكي وعدي نما هكا ياب كل وعدي إليتكو يكي إليتو يا وعدي رسولو أيون تاكي أمتا غيرسي تلي تمعمي أفتك يا رجيني تلي موكي عداقال لتمعمي أف يا إما عيني توعدي غيرسيت معاني وغيري كي سايكادو أف يا رجيني كي أيسوك مع عيسى توعدي أيون تلي سولم محاي أيون تكل وعدي اللي سولما يابا عفرفا أو إنافت يا ابنا ساكن أمها أكل كهقابو نمي إنها في عفايدا إنافا يا وعدي أفكك يا دقن نمكو تنو والله إنافا معيا أفكك يا جمن نمكو كفكو نتارجيا سيحي لك توعدي ما يمجاي باروها بعجيل لمي أكتر حين فرامها لنوني النف دحرسني ننبودا الويسر نندايلو نف برسنكي أفا ددلا تو محاي أو يسكول هجرا وعدي تبريتور على فرنسا فت تبارتيني كي براه ما توعدي فرنسا فت كله كيابان عرب تبريتو مذهب جدا وعدي عرف براه ما توعدي عرفت يابان لكن دلينا بدلا يبدأو كف عفرفكا عفرفت يب تنفردينتا توعدي يبا أفا روحي ملي ميرو ربه أف ربان تاريجين يتحلتا أو عدي فرنسا فتا لانغ مورت ما يتوتان لانغ مورت كهيين محاي إديا بمريمان كتبه تاني لاتينا فا كتبه يعني كنيسة يعني لكن إديا يا بمريمان ربين دعسيتا إتوبيا لا بولافيان بولافيان ديسا أو يتابنا سنة تقدما أفربيين تو محاي إديا بكسوغماري ساري إديا بكسوغماري ساري كي أفكاد ربا تو عدي أفربو أنكي تينيكي أفتا إنا أفتا دايلو بريسا يا برحي توعدي أمو قحيسي يا بكاي ماي ديراي أكلي دبويتي تتن توعدي أيونتا يا وعدي دبويته أبليانو دبويته ويلو تتابلي تو محاي دبويته غروفاي حلاولي حلاوة كلهاي دين داريان توعدي دبويتك دين دارا أبو كرع تاريخي غروفاك حلاواي مدعاي دين تاريخي قبتك كريب سيمانا مدعاك دينتو قبتك كريب سيمانا دبويتها الدلمحتني أولويتتن مداعيديان أينيتن محاكو كارحو عمورو كلها ما قنتن دبويتها الدل توهو أيون تدايلو مريسي فلوت كاكيان مداعيدت نون كاكياني أولويتال نون كاكياني أيني قبت نون ليه لحيا ديجليه سارة مايليتني سارة ليه كادو نسنان جدا توهو عميديان أمو قد أكرعتا مها أدبو يتهدتا عريل سولاح عميديان تهو أفارحي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته توقع مدلا وقفي سجيتي سلام حاجة ده ملكة ما سكر جبت مؤمن حسن بريا به وسكادو سل عركة به يا بلا تساكو إذن عفايدة كرد عفايدة كرد تما إيجيه جبوتيه أمونه نكادو أمونه هبا إنها فه كرد هنجي حمتم بليته كاي سياسة تدتني إنها فتدل سنة معي أف بيك سنم ساره قدام رعمليته كما كعوكو ومنو هبا أفضل له كده هنجيه تو كادرف نهاية جيه تو هو نه كده أقول تكين ننتو أفضل سنم كا حاولوا أنا فردين تأيي أنا جيه تو نمايا أفه يرجعنا روينا أفه يرجعنا عالم لبنان هي ثم البنك أفه البنك هي نوزارة تكن عقولك أبها نما كده تامي أفه اللي بيوام أي اللي ساروا ما يدل اللي كده دما كتبك نمسبت لا أمو قراك أتكتبين مسين إرسيسا يعني ميجي تو إنكي كدت ياي تكيل تامي تهني مريا مريقوايا أفتد ده تامي تهنكي هي كورس قد قحسا يعني ما إيه
تهجم مدل أمونها بحكومة مراح مسكرة تسمع المرجل يبتي 1000 انتهي به أسكو بسيط اللوكو على أحمد كابنو. بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد تمكن لأمونها بابه أن إيابلا حقان بارو كيمته ينعبنك أرحبا أرحي إيكين إيم أفه تقحتك من قمري أفلك مقعساه تو عفر يكون سومالي يكون يؤرمو يكون منقو كدو تفتمقعك هبتاه تو أفلك مقعسين كامله تقري ويتكسا أكين نم تود برتم أفاي كادونا سينامتا تبسم فرق تود تبسم أفاي أمر يحيم فرق إد يحيم أفاي تنه كادونا سيتا تود ياي سيدجينيم أف أكين لحها تقحتك تنه كادو تسرو ليادجيه سيهده تقحتك تو اللي تادجيم أف أكيني أفمله هبل تهم تنه كادونا تنو مدوداي تو كادونا هبل تتام كادونا أفمله جدو مدودا توي تكل تنه كادونا ملاكا كهر حسوكتين هتو قيمة اللي لم إنمي قاعتنه كادو إدي ين وعدي إنهمي كيين قيمة بهتم رعلت يهن إتيه تهتترم أرحيه توكل أفها تقحتك كل حد تنه كادونا علمي تكي فري حد أفمله تنو مدودا إنها فها تقحتك تنه كادونا كناني كني اللي يميدجيني اللي برسمانما إنها فأكني كل مركادونا اللي يميدجيم سنف أكني أفكك به يمرتونا كادونا بيكا أكني مع سماي تهجداك نني دايلو أف برسنما أفردمتا محا علمديا أف تبرتو دايلو هايستانا ما فردمتها ماي إنكوي سنف بيسنما ما فردمتا توكل أف بيكلونو تونا كادو عدمري هفت كادو ديسا أنيمال إريجها نهي ندوي تنيه توهم كادونا تنه كادونا أفتي بيكليتي حدلو كدفرو كيني إدي جيت من تماي توهم راح دكتو كادونا مالو إدي حلسانا ما أفردمتاها أفتي بيكلتي كادو كدفرو تنو ضدها أف بيكلون هو تنه كادونا سيدي حافا يجبوتي الديابان هي الإنكيه سيت عقلانا فردمتاه تو هو سومالي افتكي عفر افتكي عرب فتكي إنكيه سيت وكلسانا ما أفردمتا أفكل سونوي أف فيا هونو هويو تنه كادو حقاني بارو وادلو إنكيه سيت اللي تامتانا ما أفردمتا إنها فبيكلونو بسهونو أو ددلسونو إلا حبوه إنها فها يدقنيرو عفايدا سين التمعي أرحي تهجم مدل رمز دي بري الحكو تنها عفر بين كيسو من البين وادلو وما سوسيون السجن هي حرسها على لي تارحيه دكتي الحكو دوريجي تو كلها كادو عدر وادلو ما سوسيون السجن هي حرست ينجلهن عندنا تيا يسوع ربسيها منها بسيجا باك أحوك النعب ميت وأحوكادو تو عندنا تي عفر فتتام تانا مها هنا مقايا سومرا فتتام تانا مها أبو قراكنها في دلات كن إلسيسه كنه مسوسين ممكن تو هو جمدال تونه كادو مريقواي كتباباي تو كلا كادو فنانيني كسلينكي كادو داغوسنيه وسن عفر فتبيب كادو ستة حجرك ستة لوكابنو الساكن مها محايا عالم حدلو إنها فهي ريناروي تو روتي رجمي قال لي مروكو يونسكو أنا هاي بريتو سجيتي كي علمي تعمله تندسيو وي وأيرو مدعته تنمي ألفي سجل بولوي سجل تبان كي سجلك تنهي تو كدير لها قبوتي المحاي لما في كل حي كدير عم بسن أيرو عفايداي محا إنها فكك يعني ما نمك منوت ولوبك يا ما إلى ربي أن كاله تنمي ويسمونك كل سلطة مكلها إنكي أيرو عفايدته قبل كلتم هنا مي فدو عدي كسيسي كردان جيتا أيروي أساكونا أواي كاكنا بعيد سجنمتو أيروي جرسينك إنها فاس في محانا في التمانجو في التهنا أفريقيا كمانجو في التهنا كتبك مسجناي أو مالحنا طبعا لجدي مالحنا طبعا تاليا ساكونا سومالي افتكا عفر افتكا يكادو فيركا هينمي محا عفر في فيرا يدسل هيني سجيني أساكونا فيرا لأفرد عزتهم يا وريه مانجو ككرعت يدد لهاي ويسر كتب مانجو كتب يدك حنفردينتا بريتو دا سالكادو حنفردينتا تتارجو يدتا بتم فردينتا فاي إنها فا كل مي إنها فا اللي أروك تابكمي ينبك كوب عادي أو كي عكابك سر وعيت لك لا إنك كار حناني عنقران إيه يا حكم سافراي توعدي توكيكي إنها فا ككي أنا ما تويروي تونل فيهن أيرو يرجين إنها فيانا نكيتا إنها فا هاي نك محاك كوسة لأنه كتب لك مسوين أي إنها في
أف نهرك عنقورو عنقورو ينكتبين فردينتا عرف له ينكتبين فردينتا سجيتي سكتن أو كاك دوما سكتني أو كاك دوما سكتني كاسكتن فردينتا ذاك عفايدة كاين هرا كانوا عفر بين دفينا تقريا ماي ساكن ماي هي لقبا ما حد ما دسيني إن عفر فا بيكلانا ما عفر فير عفرك أف بيك نهارك بنادنتي بيا هاي أو كانوا مثلا نجيو بارو هذا يو لا ديجو أم بارو ما مرايا وكاين نافتيا بكي نافتيا باين السرها وكاي هي ما مرها فتيا بايا وكاجد مرافا يان مليان تبي قف بيسيك بحس كمية لهفي مانجو قم يدي يسقلنا ما كتب بيلتانو غيرك كلتانو إلتريالتانو ويابا يسقلني ما مانجو فكك يسقلني من سبتها إسني في رأي يكتبيني هي يلتامي تانا كيني كرحي أساكونا أكل كهوا قونه نمي كاسيسكا إنها في هيروي عالم لا سلم فيه كاسيتي كهوا اللي تأيرو كنيه تمنى أيرو هاني وعاء جيب دابين مانجو وي الحمد لله كلنا يلي نلبسه كاكنيسه أما أيرونيل تبعه طبعا الدفن نحن نمي أينها فها تنحتني تم حالك جاونا كهبنا كل عدينا كني دوما مانك السجى أحر مانك تني سر مانك أفل إيانا مه محلك النهي تو عدينا أكلي نبولي أرحل يعني تعبي سنم أبتدان تعمل نبولي تتعامل مكادونا أرح جيتان فردينتا يه بوكات كنوك كهيم مرياكرين فردينتا كهينتن أمة تكادو دامتان فردينتا أهم اللي مو ورا عمر إلسيسان فردينتا أسا كدهن إنجليهن عفايدا سمرا كتك كهيميتمي عفر حلال طيب اللي تن عفايدا كني محتاجها إنها فيانا ما عفر فكا برسلوكو عفر دميها في التجوف تكجو في سجى محتاجها عفر فساكناني يوفي يعني كني تسحسه تاني كني محتاجها هذا فينتا أكاه قدرمو هي كدام عكسوك تكادو كوي إنها كادو جابوا ونهي إنها فلنقولوا هي كادو إنها فكفردين تحت من كيف وحفنا كادو عفر بين أبطوا تحت حاجة ذاك إقرارون وله كدام عكسوك توكاي دكتور محمد حسن أي حمود دابلي عبد عيسي يوسف حمدي فاطمة بنتون كينا بسوق جابتو بني هي توي عشاء صلاة الدروف يعني داول عند بكرة إنه عشاء ستة لقطات إنه إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. تاما ملك أما السكر جبت عثمان إبراهيم روبل تويات تاما فورم يوس دي حارو إذا سجين يكل حبط مكتي كما حرايتونها تو عفادة تجحا إتكي تويتو تمتكالو كان جرس تنجلت تتارجو كي كيف نتا ملاحظة لك هذا في نكين تكميتو ده في تجحا إتكي إكسبيرنت ماسونال هي أفبارو هم رجوا إدي أنكو طبعا ما حتى يصير محابة نفردنتا تنهابينه انت مكا مقحص حيرا كذا في نكين يلي نمين تو ده في تجحا إتكي أرحيه كل مسيرين أبكرا جاي دقا كلو نموه نمي تو كلا كاتو عندنا تيا تم فريد السباهيها أبانا فردنتا ما تسيت اللوك ولا ليني تو كلي ولا كادو مريبا يفرد يابك كني كيمتو يا جبوتي نمر في ربطنا كتير نمر في ربطنا كيف فري فنتا تامسينا أكهن كنها تمر إنها أبانا فردنتا مركن يلي نمين تو قام دركادو اللي حبوه كل مكادو مراي ويبا هكاركم ده شو مانجو كبو كماتكو أبانا فردنتا تمكن سيت اللوك أقاردين هدي ولا ليني توهج مثل اللي عندنا وتوجه التكيج نغار زكريا الشيخ إبراهيم اسم ده بلتنا كادو قال لي مروها فكيمتين ساعة كني تونا كادو عفوا بيتونها توجه مثل لا سوسيتي سيفير فكيا بيها ساعة كني يبتني أسكو بس يتلقى محمد كابنو. Nous avons chez nous قبعة يدعي سوسيتي سيفيل أفكيا بيها ساعة توجه التكي تساقطونها أتفهم فورم ويا تونه كادو ما يبلاتي كذا فينا يتامجيتو وادلو أرحتاين هي تانجل مرفنو هاي تأكين يميني رسولتنا تامجيتو وادلو أبنان هالمحلات كتونها ودير مرحينو توه كوشيت وادلو جيتنا تو تاما جانا مسامي إكني هي بعثه داتو جحت جيتولو مانجو إداد اللي فانترا أكني لمي توهنكي كادو تويا دولة فكتني تنيا توه أيونتا أتون عندنا تاما جيساني هم كوتيا أقول لها يا سوسيتي سوية تجحت كي go edad leh tafantar wagara ka tamahimile kadam ka hangilele to hinkadu elle ebiso ka hitan abele ekini iyem ijetidi afak yabihan salah atuga hatiki tama arhi mongo kabuko kalibika ahmeteni hin magunai kadam akulla akin yemi tama wazarata ya atona ha initiative de l'emploi arhuku arhata may balate ki kadada fena forum fuard sitata nengirihi nehtuga hatiki jetiti to tama geto wadulu tamtaha marhi gara nangehilena ediso edikinino nadhara tama hat kadam nini kabuko nengire nini kakna kalen kaadu dayo sunihi tamakkel kiadu kaddamango de bay dawa kaadu gada ka suktihi to hinki tamaggeto wado tamakato nahayunta garwa tamtaha marhi garwi tahtana mir ikine dukka edi inni iye توهج مثل برمرة مزيكي حكمة داود كادو يابتيه أشنا بيوكاسو لكم محمد حمد كابنو. Première fois à Djibouti, on a vu que tous les aspects. قال لي مروح أفكني رسول جت أنت برا منزي إكني توكل يابتيه إيه تمكل أرحت دي باي توارحي دواي سيدي حيروح قدك سكتي يكادو معيمة تحبته توكل كادو لنبلنا لا نجاي تنية كادو نبله تو هو أرحي تاما وزارة تاكي توكا جبوتي إتونا كادو دولة تا أوي كادو عنداني أرحت هاتي تمك كويو تاما سينال أسدو يانجي ليني ميد عنداني تاما جيساني همكو كدا نسكو تهتواي كادو مانجو إدادي ستاليه تامن تكاني كادو قال لي مروح دي سكادو نين عركا فردين تحتني من كان أكلون وكان اللي وكرسونه وهي من كه اللي تسيتني من كل اللي مقبل تكتب به هي كل توه كوشتانا ستة اللي ما بتانا ستة اللي يبلين إكني توه تمجته وادل إتي توكلته نكادو حكمة داود إكني كادو يبتمي أبتتن يابا ساكي كدا أيروي توه كحكني بي دولة تفكادو عندنيتي تامجي يعني مهمكوي نيا نبليتو فولنتي بوليتيكا حكوية دولة تبه مرحوية تساكادو تكلم كاكا حفرة ما تمام ملاكا تجحاتكي كدا تاما يفكني تو يرحتي أنا مكو إكنكو تو هو أنت تاما جيسانا عندنا تاما جيسانا مهمكو إكني
tawa yara xataa inaan initiative tahat maxabna ma fadhinta bisu hayna letona qatu katatahtani maxaa dara xadka kana fadhinta mkini itemiye toyki cundaaniyati kuna hurufuqaya taama ka hagay maku ekini توقم دل يبتمي تمام ملك مسكر جفتا اسمان إبراهيم روبلي إكني أشكبه وكاسة لكو محمد محمد أنك حينو. Au moment où je prends la parole au nom du gouvernement pour procéder à la clôture du forum sur l'emploi. تمام ملك أكني توكل يبتمي أبيها يابلا تساكو حكومة فكالسين اللي يابها يته أرحكادو سيدي هارو هكدي أرحتا أهنينا نمكويو farfora mar xukuumay balaate ekeeto kalkaadu ayunta taama geesaani himakku cundani taama geesaani himakku okinu kuto himmeeme tahabtee tamahimkaada mugaxseelina blina raxnaa meeme tahabtee manal gadam kinin nubrehi to kalkaadu edeen garehe maradayke derika kinkihi kulsariga hadda keenin gaxsa iye partnerata tugaxti kooda sharkati dola sharkati takona ya tamahim kinne ngelihini coordination waad qaadinahe tangreetan edaadito u gabacsaha edda akinukum gabacsaha edda kaadu eli ifarimam to societe civil kinuku to planification waad tikeki fangersi waad tikeki cundani take tunaha وزارة تحفتك كي منقول دي فنتا ورزحنا هن فانجرسي إتا مكادو أرح تك تحبان مفردين تبسوهانا كل وعدي تودوكا كن نسوانا مفردين تم أكنيين تكل كادو كاسيسام فرما توي أرح تانينا إنيسياتيفي معيم تحبيه توهم كادو إن تعدي مفردين تاي وريه كل وعدي تنحتن إنيسياتيفي مرحو قدام فردين تا توهم كيه كل وقت الكادو تامقيتو وادلو أيون تأسيسوكو كاليجي سيسانا أيون تحتونا تاما أبانا عندنا تيتونا كادو تاما قولان تو وادل كادا تعبي اللي أبوانها أكن انتنا تنتام بسوه تنفردين تام أكن إيم تكل كادو وريه تحت انجله مرديك دريك كينكه انقع سين كرهي قد أكن أرحي إيه جنرال زكريا شيخي إبراهيم أساقو كونشو عثمان نقا سلطنا كادو غريو كحبمي قال لي مروكو ساي حاجي دكا حجرس على هينا فابريس بازيل كني توكلي جنرال زكريا كادو كون بقريو كاغريه كارحب سيسي ماذا بلايه تو هو قام دلكادو جنرال زكريا كايت اللي هي نمي يتوكل فابريس بازيلي كادو كهبي انغريل كادو كورسا دكا حسي جنرال زكريا توكل كايت اللي هي جيبوتي تو حايتكي جيبوتي هم هبا اما سكر تسمع المرجلي تنها سايد حريه نبم هنجي يحيى تنها جيبوتي كادو افريكا جايسكا سايد انت تنتمبر كندم كادو كاسيسي توكلي تو كادو بارو هبا سياسه غراك تنتن دين توكلم كعدو سي تنما وقاني بارو هذا كادو سايد حرسنا يعني مكاكي توارحي سوماليا لا نمر في طبعا كيتي نمر في عسكري توكلي سوماليا سايد بموتوك فنه بين ايانا ميجيه تو انكي بدي وادوي عرام وادوي تو كراكادو بارو عسكري وادو انكي نحقان لي سايد حارس مسايد دابي مهابنا نتاميه تو نميا جيبوتي سايد حاري بارو كندم كادو توكل كعدو سيسي ساتن باروي توكلي أدا علي بماتاني فانتميتي مكادو كوسر قد كوكا سايانا ميجيه أمو قراكا أفريقيا حقايسة وادلو جيبوتي غرفة دادين إلي تونحكادو أوسيون دينكي ساي حدين تاتن بارو كندمي يارجينيهين نني هنا أفغاني بارو سايد حرسنا يعني يمكن جنرال زكريا أبي هي بل كعدو سينم عافية وزارة وقتها لو كني عافية وزارة تقول اتكت ويا سعودية كملك سلمان نهرو بهن أرهيو عافية حتوفوني حتى تنهي جيبوتي أما تهي ساكو تامع بسيته جيبوتي كي برتين دختر كني تو تعمل عمسين ميتو هرحيه طبعا كيكونا كرما قد هين الريو إذا حب يكنيكي تو كركادو عندو فرحة تنبيه كتينكي هي عندو ويا طبعا كيكونا كرما قد هني هي دارسون كني هي دارسا كوجو تدختر كني عمسين هين نمين تساكو أيرولو لباتنتا كهن رو كنتو نكادو عندو كبينمي تو كادو جيبوتي ومتكادو تو جيب دابنات جيت مقصود كادو نبام كني رفو إتمين إتو كركادو قدام بياكته هندو كادو تكل الدايرة حاجة كفان كواجسين كادو كن حساب لا أفه روبل ممكن تو نكادو كرتو دايرة بكادو عدو سيتنمين تو دايرة تقول حقتك جيبوتي أمونلو يعني هن أيون تكنكيه نم راعي كلها أن كتب يعني مكتوب كني هاخش جنبين تو تاما تساكو جيبوتي كذا ترى كني إفكنت تبرتو وقتها لو كنت نمي تبرتو وزارة تقول حقتك توي سيف في عمر جيل أحمد ديريه تقول حقتك تو سيف في التساوكادو رياكتيك الحكو هذا كان كني فكرني ميتو هو متبني وادو الأراه التكنولوجي وادو
تكنولوجيا ودلو برسي حق ده هنا ما كاد بريتو حق ده مدة اللي بحسسن إني هذا كان كني تونا هاك ما حسين ميت وهذا كان كاخيني هنا نمي إسكول أسعولتي كي تو كره كادو برسيني تكني تو كري جيبوتي كي تبرتو كن كتنا عسينا هي نجيبت عبد دير جر جيت مقصوجيت ما عفايدا هذا كان عفايدا تاعي تو كري تبرتو وزارة التعليم تنجيف تسعولتي كي برسيني تو كره كادو إسكول ديركتات كي دانوكو جيبوتي تبرتو تكنولوجيا حق دلا حتى مكا سنب اللي برسلني هي وادلو هذا كان تو كري فكنا نميتا هذا كان كادو دبك تبرتو هنا يا كل حد كادو هيرو ممكن تو كادو عدو سين هي نمي تو عالم فنها بسه مرحب فنها جراناتو نكاد برتو سيسو كده تكي عالم اللبن الأبان طيب لثن تكنيه تو إنكيه رياتيك مكعب بهنيه تكنولوجيا برتو اللبن حق دكنا ساكو دكان كان محسن هني تو هنكيه رسالة وسكته عالم نقول تبنوه بعد نقول تمكتني من روسيا وقت نقول روسيا تقول حقيقة كتاب كورونا عذركي وسبوك كادو إلو جيت انتمي هما بلاد كنا ساو كادو أباك محسن ميتو كتكني فلاديمير بوتين هاك محسن مي تبعي عالم الله كورونا عذري متيه وعدي روسيا الصحة درجة تن إلو تيبول إيه تقولوا محانا هركا أما مرجع ما حنون ميا إلا حبوا كادو كم كورت نونو تبعي وسبوك سيد حياته جرين إلوكو بول كي لبتني إنه تنمي بارو دايلو فيرسيوني تناكاد بارو دايلو تايرو هايست أرحكو وكوك تجيس كن عبين مي توكلي دخاترة سعود كادو طبعا أسبوع جيت تنيرو يو كوفيفاك دستهيا كوفيفاك دست تنيرو كدم مدة يمكن توكلي يبلين مي بريكا كا راح تمام راح تمام كيلو تنين إدوليا كورونا عذر كدم بيا كيها تما إيرو كدم يمكن يورسين مي توكله كادو سبوتنيك دست تنيرو كادو جيني سجني توكله أكادو إبيفا كورونا دست تنيرو جي هنيكي تما إيرو رنكيه كورونا عذره كوسيكي كارولو يفتبي ودلو كدم مدة يمكن أساكو روسيا دولة تسدق كم حسن وقري معاني أدعى كنا كحسيني هني كتتني من قد جيرا وسن مسوسن دا يسن تمودي تاديه غيرك اللي ديني كاكاسنا نقول فنا معك راعي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.